السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وسعد الله يومكم بكل خير وبركة. متابعينا الكرام، إذن أنتم عبر قناتنا عبدو أجدي تيوب لأحوال الطقس، وإليكم هذه النشرة الجوية الخاصة لأحوال الطقس الجزائري يوم الاثنين 21 من شهر أكتوبر 2019. إذن نبدأ بالفترة الصباحية، حيث ستكون الأجواء غائمة بحول الله تعالى على المناطق الغربية. أمطار ستكون غزيرة على ولايات تلمسان، عين وشنت، وهران، مستغانم، إلى غاية ولاية شلف بحول الله تعالى. أيضا أمطار على ولايات معسكر وغريزان، إلى غاية ولاية سعيدة وسيدي بالعباس على شكل زخات بحول الله تعالى. أيضا أمطار ستكون مرتقبة على ولايات عين دفلة، بالإضافة إلى تسمسيل وخمس مليانة بحول الله تعالى. أجواء غائمة أيضا في الفترة الصباحية على المناطق الوسطى الساحلية والداخلية بحول الله تعالى، إلى غاية الهضاب العليا. سحب كثيفة أيضا ستميز المناطق الشرقية بحول الله تعالى. شمال الصحراء والواحات أيضا أجواء غائمة بحول الله، أيضا أجواء غائمة على أقصى الجنوب إن شاء الله. في الفترة المسائية متابعينا الكرام، نتوقع أمطار ستكون معتبرة على ولايات النعامة، تلمسان، سيدي بالعباس، سعيدة، أيضا وهران، عين وشنت، بالإضافة إلى مستغانم، بالإضافة إلى عين دفلة، ولاية شلف، بالإضافة إلى تسمسيل، تخميس مليانة، أيضا ولاية المدية، البليدة، تيبازا، الجزائر العاصمة ستشمل أيضا بعض الأمطار الغزيرة. شمال ولاية تيارت، شمال ولاية الجلفة، وشمال ولاية برج بوعر الريج. أيضا أمطار مرتقبة على المناطق الشرقية بقوة بحول الله تعالى على ولايات قسنطينة، قلمة، وسق راس، بالإضافة إلى ولاية أم البواقي، جبسة، خنشلة، ولاية باتنا. هذه الأمطار ستكون معتبرة متابعينا الكرام على ولايات قلمة، سق راس، بالإضافة إلى أم البواقي، وشمال ولاية خنشلة، وشمال ولاية جبسة، وشمال ولاية أيضا باتنا. أمطار أيضا خفيفة على ولاية سطيف وميلة بحول الله تعالى. أمطار أيضا مرتقبة على المناطق الجنوبية الشرقية كجنوب ولاية ورقلة، شمال ولاية إليزي، وأيضا بعض المناطق من ولاية مراس خلال الفترة المسائية. نمر معكم إلى درجات الحرارة متابعينا الكرام ليوم الاثنين 21 من شهر أكتوبر، حيث نتوقع تسجيل درجات حرارة عالية على المناطق الصحراوية. 35 درجة على ولاية أدرار ولاية جندوف، 35 درجة أيضا إلى 32 درجة على ولاية تمراست ناحية الهجار والتصيلي، 31 درجة على ولاية إليزي، 36 إلى 37 درجة على ولاية ورقلة غرداية، إلى غاية تقرت، 30 درجة على ولاية بشار، 24 درجة على ولاية جلفة الأغواط ولاية البيض بحول الله تعالى. نمسيلة سنسجل 27 درجة، 30 درجة إلى 35 درجة على ولاية بسكرة ووادي سوف، 23 درجة على المناطق الشرقية الداخلية قسنطينة، قالمة، وسقراس، إلى غاية أم البواقي والأوراس، ولاية باتنا، إلى غاية خنشلة، ولاية تبسة، أيضا ولاية سطيف، برج الريج، أيضا الهضاب العليا سنسجل ما يقارب 22 درجة، أجواء منعشة بحول الله تعالى. بالإضافة إلى المناطق الوسطى الساحلية، الجزائر العاصمة، تيبازا، إلى غاية شلف، وأيضا بومرداس وتيزي وزو، أجواء أيضا منعشة 20 درجة. 23 إلى 22 درجة على السواحل الشرقية كولاية بجاية، بالإضافة إلى جيجل، سكيك، عنابة، ولاية الطارف. أيضا أجواء باردة بحول الله تعالى على المناطق الغربية على إثر سقوط هذه الأمطار الغزيرة وتوغل المنخفض أكثر إلى المناطق الغربية. إذن 19 درجة على ولاية وهران، عينتي وشن، تلمسان، سيدي بالعباس، أيضا ولاية سعيدة، معسكر غريزان، وأيضا ولاية مستغانم، دون أن ننسى ولاية أيضا تلمسان بحول الله تعالى. 19 درجة المدية، بالإضافة إلى تسمسيل، تخميس، مليانة، وإلى غاية ثنية الحد سنسجل ما يقارب 20 درجة بحول الله تعالى، وأجواء منعشة وباردة إن شاء الله.
الرياح أيضا ستكون في الموعد على المناطق الجنوبية الغربية كولايات سندوف بشار إلى غاية ولاية النعامة، أيضا أغواط ولاية البيض، ما يؤدي إلى تطاير لبعض الرمال. أيضا رياح على السواحل الغربية والوسطى بالإضافة إلى الشرقية مع بحر مضطرب بحول الله تعالى. فقط سيكون بحر هادئ إن شاء الله على ولايات الطرف وعنابة. كل السلامة نتمناه للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.